السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيسعدني يكون معكم مجددا زملاء وزميلات الكرام بمحاضرة عبر قناتي على يوتيوب. المحاضرة اليوم رح تكون الحلقة الأولى ضمن سلسلة طويلة إن شاء الله تتعلق بكل أقسام البروستودونتكس. رح أحكي من خلال هاي السلسلة عن all about complete dentures. بعد هيك رح نحكي عن all about partial removable dentures. بعد هيك نحكي عن all about fixed partial dentures أو fixed prosthodontics بشكل عام. بعد هيك نحكي عن implant supported restorations سواء fixed أو removable. بالنهاية رح نعرج لنحكي عن الأوكلوجن وبعض مشاكل TMG، وبالتأكيد نختم مع الماكسيلوفيشيال بروستودونتكس، نحكي عن بعض التعويضات الوجهية الفكية. السلسلة رح تاخد وقت طويل، رح دائما يكون في بين كل محاضرة ومحاضرة اطلع من جو بروستودونتكس من خلال محاضرات أخرى. مثل ما ذكرت بدأت الأسبوع الماضي محاضرة عن الميديكالي كومبرومايز بيشنت في الدنتال كلينيك، وحنتابع فيها إن شاء الله. وأيضا رح ندخل في مواضيع أخرى مثل ما ذكرت. رح تبقى بس سلسلة البروستودونتكس نحكي مع كل هاي الاختصاصات وكل هاي التقسيمات بالتتابع إن شاء الله. محاضرة اليوم هي الجزء الأول من All About Complete Dentures. رح نحكي فيها عن القسم الأول من عملية التشخيص ووضع خطة المعالجة لما بيجينا مريض الكومبليت دينشرز. الخطوة الأولى هي الفحص والتشخيص ووضع خطة المعالجة. رح نحكي عن القسم الأول فيها نحكي عن الهيستوري سواء الميديكال أو الدنتال، ونحكي عن المعلومات الأساسية من خلال الانيشيال انترفيو. مجددا أكد على حساباتي على التواصل الاجتماعي لأي استفسار سواء من خلال الروابط أو من خلال الباركود. بتمنى في حال عم يعجبكم المحتوى اللي عم قدمه انه ما تبخلوا علينا باللايك وبالسبسكرايب وبنشر المحاضرة على أكبر قدر من الزملاء لتعمل فائدة. خلونا نبدأ. فيما يخص الكومبليت دينشرز، الفول دينشرز بشكل عام هي عبارة عن أجهزة تعوض الأسنان الطبيعية داخل القوس السنية والأجزاء المتعلقة فيها من خلال بدائل صناعية، وهذا بيشمل سواء الأجهزة الصناعية الأطقم الصناعية أو السدادات الجراحية والأجهزة التعويضية الجراحية الأخرى. الخطوة الأولى في عملية صناعة الجهاز الكامل لما مريض الدرد الكامل أو الفول إيدنتلس بيشنت لما بيزورنا في العيادة، الزيارة الأولى بطبيعة الحال هي عملية الدياغنوزز والتريتمنت بلان. والحقيقة أنه الخطوة هي يتم تجاوزها في كثير من الأحيان والقفز مباشرة لعملية أخذ الطبعة أو الإمبريشن ومتابعة الإجراءات السريرية المتعلقة. على الرغم من أنه هاي الخطوة مهمة جدا في تسهيل عمل الطبيب وعدم تعرضه لأي اختلاطات أو عقبات قد تكون الحقيقة أحيانا مزعجة وصعب التعامل معها. أيضا من المهم في هاي المرحلة أنه نجريها بشكل كامل هو أيضا تأسيس اتصال مع المريض وكسب ثقته. وبالتالي هاي الخطوة بتمكننا من عمل تقييم للحالة الفيزيائية للمريض، للحالة النفسية، وتحديد متطلبات المعالجة، وقدرتنا على أنه نحن نقدم من خلال صناعة الجهاز الكامل كل ما يتطلبه المريض من متطلبات وكل ما يحتاجه من توقعات. مثل ما بنعرف نحن بشكل عام عملية التشخيص هي عملية فحص للحالة الحالية بين إيدينا وتحديد طبيعة المشكلة أسبابها بطرق مختلفة. بعد هيك من خلال عملية التشخيص بنقدر نحن نوضع خطة معالجة بحيث نوضع كل الاعتبارات هي اللي أخذناها أثناء التشخيص أمامنا. الربط بينها بيؤدي لأنه نحن نقدر نعمل كل الإجراءات المتعلقة بصناعة الجهاز كامل بدءا من الطبعة وانتهاء بتقديم الجهاز بالطريقة المثلى. وأيضا تفيد مرحلة التشخيص بأنه نحن نعطي إنذار أو بروجنوزيس للمريض يمكننا من أنه نعطي أو نحاكم عملية المعالجة والتوقعات منها. هل نحن أمام حالة بجود بروجنوزيس، هل نحن أمام حالة بفير بروجنوزيس، ولا أمام حالة مع بور بروجنوزيس. فهي كلها مهمة جدا لنحطها في إطار تفاهمنا مع المريض قبل البدء بالعلاج، ونكون واضحين لنعطي فكرة عن جودة المعالجة اللي رح تقدم ومدى ملائمتها لتوقعات المريض. عملية التشخيص وخطة المعالجة اللي نحن رح نمشي عليها في عملية صناعة الكومبليت دينشرز
تتضمن عدة خطوات. الخطوة الأولى هي عملية التقييم الأولي وتقييم الحالة النفسية للمريض. الخطوة الثانية هي أنه نأخذ التاريخ الطبي للمرضي العام للمريض. الخطوة الثالثة أنه نأخذ التاريخ الطبي السني للمريض. الخطوة الرابعة هي نقوم بالفحص السريري لكلينيكال اكزامينيشن سواء انترا اورال أو اكسترا اورال. بعد هيك ضروري نعمل الراديوغراف سواء البانوراما او الاشعاعات البيريبيكال العاديه وات ايفر من الاكس رايز اللي انا بحتاجها. الخطوه اللي بعدها هي انه نحن ناخذ البرايمري امبريشنز لديagnostic ايفالويشن، الحقيقه من خلال عمل امثله تشخيصيه تمكنني انه انا اقدر اتعرف على تفاصيل العلاقه المركزيه ومفصل الامثله على المطبق. هذا بيعطيني فكره ايضا شو الاحتياجات اللي بحتاجها في المرحلة اللي هي البري بروستاتيك ثيرابي. بمحاضرة اليوم أنا رح أحكي عن الخطوات الثلاث الأولى. فإذا الخطوة الأولى هي الانيشيال انترفيو، والحقيقة اللقاء الأولي مع المريض مهم جدا. عديد الباحثين بيأكدوا على أنه أول 5 دقائق بيقضيها المريض مع الطبيب تعتبر حاسمة وأكثر أهمية في بناء جسر ثقة بين المريض والطبيب أو كسرها. فال5 دقائق الأولى مهمة جدا لتعطي انطباع على المريض بأنه الطبيب مهتم بمتطلباته. والحقيقة مع الأجهزة الكاملة بالذات من بين جميع الإجراءات السنية طبعا الثقة دائما مطلوبة بين المريض والطبيب، بس مع الكومبليت دينشرز مطلوبة أكثر. السبب أنه عملية التعامل مع كبار العمر بطبيعة ذاتها هي تحدي، وكلنا بنعرف أنه الكومبليت دينشرز بتتطلب فترة من الأدابتيشن، تتطلب بعض التعديلات. فوجود الثقة بيخلي المريض عنده دائما الأمل بأنه رح يوصل مع الطبيب للنتيجة المرجوة، في حين عدم وجود هاي الثقة رح يخلي كل المراجعة المريض هي قلق وهاجس لدى الطبيب ولدى المريض. الحقيقة من خلال الانيشال انترفيو بين الدنتست والبيشنت ممكن الدنتست يحصل على بعض المعلومات الأساسية. هون نحن عم نحكي عن أمرين. الأمر الأول هو البيرسونال داتا اللي بتتضمن الاسم والعنوان، رقم الهاتف، كل هاي التفاصيل الشخصية اللي مهمة الحقيقة لحتى يكون في نوع من التواصل بين الطبيب والمريض. أيضا مهم تسجيل العمر المريض لأنه بيعطينا فكرة عن قدرة المريض على ارتداء الأجهزة واستخدامها. أيضا العمر بيعطينا فكرة عن قدرة المريض على التكيف وعلى التأقلم مع الدينشر. هنلاحظ كل ما كان المرضى أكثر تقدم في العمر عقلية المريض بهالأعمار المتقدمة بتكون أقل قدرة على التكيف وتقبل عملية ارتداء الأجهزة الكاملة. أيضا العمر له دور بطبيعة النسج سواء على مستوى الوجه أو مستوى الفم، فحتكون كل ما كان العمر متقدم أكثر رح يكون التيشوز less elastic و more easily injured during impression making during أي procedures بنعملها خلال زيارات في العيادة. أيضا ضياع المسل تون، التيشو تون، كلها بتقود لأنه بيكون كتير صعب نعمل أجهزة كاملة حديثة مع المرضى المتقدمين بالعمر كتير. ومن هون يكون أحيانا حتى مع الأعمار المتقدمة جدا اللي نحن من خلال التقييم الأولي بنحس إنه النسج حتكون كتير صعب تتقبل أجهزة كاملة جديدة. بيكون من الحكمة هون إنه نحن نعمل نسخ للأجهزة القديمة الموجودة من إنه نعمل أجهزة جديدة. أيضا مهم نسجل جنس المريض لأنه بطبيعة الحال كلنا بنعرف إنه الفيميلز هن أكثر اهتمام بالنواحي الجمالية وبتكون هي هاجسهم الأول من خلال طلبهم للأجهزة الكاملة، في حين الرجال المتقدمين بالعمر بيكون اهتمامهم أكبر بعملية الحصول على أجهزة كاملة تؤمن الوظيفة المضغية بشكل أساسي وأنه تكون مريحة بشكل أو بدرجة أساسية. أيضا من المهم أنه نحن نعرف مهنة المريض، عمله، مستواه الثقافي. فهنلاحظ أنه هناك بعض المهن اللي بيكون فيها تركيز عالي جدا على متطلبات الجمالية، متطلبات الكلام، في حين في مهن أخرى بتتطلب ثبات عالي بسبب طبيعة المهنة اللي بتؤدي إلى تحرك الأجهزة وعدم ثباتها. على سبيل المثال المحاميون، المعلمون في المدارس بيحتاجوا أجهزة تأمن الكلام بشكل دقيق وصحيح، على حين مثلا الناس عازفين مثلا اللي بيشتغلوا على آلات النفخ بالآلات الموسيقية بيحتاجوا ختم خلفي أو posterior seal يكون عالي جدا بحيث يأمن لي ثبات يمنع أنه هاي الأجهزة توقع مع عملية النفخ اللي بيمارسوها أثناء تأديتهم لعملهم.
فهي بعض التفاصيل اللي نحن كمان لازم نحطها في عين الاعتبار. الشيء الثاني في مرحلة أو في خطوة initial انترفيو اللي لازم تسجلها في ملف المريض هي المنتال اتيتيود. والحقيقة عقلية المريض كتير من الدراسات أكدت على أنه عقليته ومستوى توقعاته بتأثر كتير على نجاح المعالجة بالأجهزة الكاملة، وأنه كتير من حالات الفشل بالمعالجة بالأجهزة الكاملة السبب الرئيسي هو سوء الفهم اللي حاصل بين الطبيب والمريض. ولذلك مهم جدا هذا التقييم الأولي أنه يكون في تواصل كامل وفي شرح مستفيض بين الطبيب والمريض عن ما يلزم المريض ما يريده وعن ما يستطيع الطبيب أنه يقدمه. من خلال هاي الانيشيال انترفيو بيقدر الطبيب يتوصل لعقلية المريض اللي ممكن الحقيقة نستفيد من تصنيف دكتور هاوس بال1950. عمل تصنيف للمنتال اتيتيود ممكن نحن نستخدمه ليعطينا فكرة عن المريض اللي قدامنا ويخلينا والجو اهيد بالتريتمنت، او انه نحن نعيد النظر او نعمل بعض الاجراءات اللي تحسن الاوتكم بالمعالجة، او انه حتى نرفض المعالجة بالأجهزة الكاملة لأنه الفشل مصيره الحتمي. تصنيف هاوس بيقسم المنتال اتيتيود لأربع أصناف. الصنف الأول اللي هو الفيلوسوفيك بيشنتس، هدول بيكونوا عبارة عن مرضى إما لسه ما قلعوا أسنانهم، يعني جايين بدهم يعملوا جهاز لأول مرة كومبليت دينشر، أو إنه هن ما عندهم خبرة مع الأجهزة الكاملة قبل هلا مع الكومبليت دينشرز، أو إنه عندهم كومبليت دينشر إز جود وهن بيقولوا انها جود، بس انه هن عندهم بعض التحسينات اللي بيحبوا يجروها على هالدينشرز. النوع هذا من المرضى بيكون عنده رغبة بالمعالجة، يقبل نصائح الطبيب، عندهم ميزة انهم بيتعلموا بسرعة وبيتعلموا وبيطبقوا التعليمات بحذافيرها. هذا النوع من البيشنتس مريح، ممكن انه نحن نوضح له طبيعة التحسينات اللي حنعملها او طبيعة الاجراءات اللي حنعملها وننجح معهم من البداية إلى النهاية. النمط الثاني ضمن تصنيف هاوس هو الإكزاكتينج بيشنتس أو المرضى المدعين. وهدول النوع من المرضى قد يكون لديهم مرض عام خلاهم يدخلوا عالم الطب ويعرفوا عنه، فبيشعروا انه هن مميزين وانه هن بيعرفوا كل شيء في مجال الطب. عادة بيكونوا متطلبين كتير حول مظهرهم، بيشعروا انه هن بيقدروا حتى يعطوا نصائح للطبيب او يوجهوه اثناء المعالجة. قد يكون لديهم اجهزة غير جيدة فعلا او جيدة نوعا ما بس محتاجة تحسينات. دقيقين كتير، متعبين في العيادة، بيحتاجوا شرح كل خطوة نعملها وليش عملناها وشو المتوقع منها. الشيء المميز مع هدول المرضى انه هن صعب تكسب ثقتهم، بس للأمان الحقيقة لما تكسب ثقة هاي النوعين من المرضى بيصيروا مريحين وبيساهموا في تحسين سمعة الطبيب والعيادة. الهستيريكال الحقيقة هن عادة مرضى غير مستقرين، قد يكون عندهم أمراض مزمنة، رح نلاقي أنه هن مهملين بشكل عام للصحة الفموية، كثيرو الشكوى، عصبيين. ممكن جدا نلاقي أنه هن نحاولوا ارتداء أجهزة، يعني بتلاقي عندهم جهازين 3 4 وما نجحت الأجهزة. الحقيقة التقييم تجاه هدول المرضى هو أنه ما بتنجح معهم عادة المعالجة، ومحبذ أنه نحن نحيلهم للمعالجة السلوكية أو النفسية قبل البدء بالعلاج لتحسين الإنذار المعالجة، وإلا فالفشل هو المصير، ورح يكون الحقيقة النهاية هي مشاكل بين الطبيب والمريض. النوع الرابع أو ضمن هذا التصنيف هم الindifference patient أو المرضى اللامبالين. والحقيقة المرضى اللامبالين هم عادة مرضى بنشوفهم لا يعني غير متعاونين، فاقدين للتركيز، فاقدين للحماس، غالبا جايين بسبب يعني أحد جايبهم شريك حياتهم، يعني أحد مؤثر عليهم أو مقنعهم لا يجوا ويعملوا التعويض الكامل. مشكلة هاي النوع من المرضى أنه هن أصلا لا يؤمنوا بعملية أو بمعالجة طبيب الأسنان من خلال الأجهزة الكاملة. هن بيعتقدوا أنه هي ما لها ضرورة وأنه هن مش مضطرين لتحسين مظهرهم. هي نوعية من المرضى الحقيقة محتاجين كتير من جلسات التثقيف قبل المعالجة، يعني لازم ما نبدأ المعالجة إلا بعد ما نشعر أنه صار عندهم قناعة مطلقة بأنه المعالجة تستحق المعاناة والتكلفة، وبالتالي ممكن انتقال للمعالجة. بشكل عام رح نلاقي معظم المراجع بتقول انه رفض هاي النوعين من المرضى هو افضل.
طبعا هناك تصنيف أخرى، منها تصنيف مثلا بيقسم المرضى لثلاث أقسام، يعني مشان تسهيل أنه المرضى مريض متعاون، غير متعاون، قلق أو متخوف، وبالتالي التعامل مع كل منها حسب ما ذكرنا بما يعنيه ضمن تصنيف هاوس مثل ما حكينا قبل شوي. الخطوة الثانية في عملية التشخيص ووضع خطة المعالجة هي أخذ التاريخ الطبي للمريض medical history. والحقيقة أنه يجب أخذ التاريخ المرضي الطبي بشكل مفصل من المريض، لأنه له علاقة مباشرة الحقيقة بنجاح عملنا وتجنب كثير من الاختلاطات اللي ممكن ترافق المعالجة بالكومبليت دينجرز. بل أنه تأثير الحقيقة المرضي العام قد يكون له صلة حتى مع إجراءاتنا أثناء عمل الدينجرز، مثل التكنيكس أو الامبريشن تكنيكس أو الماتيريالز اللي بنستخدمها. وعملية الميديكال هيستوري أنا رح أحكي عنها بسلسلة منفصلة، كنت بدأتها نحكي عن الميديكال كومبرومايز بيشنت بشكل عام بالعيادة. بس فيما يخص الكومبليت دينجرز خلينا نحكي عن بعض الأمراض أو التظاهرات العامة أو الجهازية اللي ممكن يكون ذات صلة بعملنا بمعالجة الكومبليت دينجرز. على سبيل المثال مثلا مرضى السكري، هون مع مرضى السكري نحن بدنا ننتبه انه المخاطية الفم او الميوكوزا of the mouth is dry، وايضا بيكون عندهم سرعة في عملية الامتصاص العظمي، فهذا بيخلينا نتوقع انه نحن حنحتاج كتير من التبطين مع الوقت، فنروح باتجاه مواد قابلة للتبطين. ايضا بيخلينا نختار مثلا الميكوستاتيك امبريشن تكنيك، هاي التكنيك مناسبة مع الدراي ميوكوزا، بالتالي نستخدم أيضا ماتيريال إيريتانت مثل السيليكون. أيضا بدنا نتوقع زيارات دورية باستمرار مع هؤلاء المرضى لتحري أي وجود تقرحات، وأيضا لإجراء عمليات تبطين مثل ما قلنا بسبب حدوث الامتصاص العظمي. أيضا الاضطرابات العامة أو الأمراض العامة اللي ممكن التحري عنها هي الاضطرابات العصبية مثل داء باركنسون، مثل الشلل بيل، لأنه الحقيقة هي الأمراض بتأثر على ثبات الجهاز، بتأثر على قدرتنا على أخذ علاقة فكية بشكل كويس. على سبيل المثال مرضى داء باركنسون بيعانوا مثلا من فرط العاب، بيكون في عندهم هايبر ساليفيشن، ومعاهم بيكون محبذ ناخد الامبريشن بلاستر في التكنيك لانه بيعمل لي ابسورب للسلايفا. ايضا محبذ معهم استخدام الحدبات او الاسنان المسطحه لمنع رد، لانه بيبقى عندهم حركات غير مضبوطه للفك السفلي باستمرار. ايضا من المهم انه نحن نخبرهم انه الاجهزه الكامله او الكومبليت دينشرز ترتدى اثناء الحاجه للطعام الاكل، وانه تزال خارج اثناء اوقات الراحه، يعني لمنع حصول تقرحات فم مثل ما قلنا بسبب الحركات المستمره للفكين او للفك السفلي الغير مضبوطه. بالتالي ايضا ممكن نتخلص من خطر امكانيه بلع الجهاز. من الامراض ايضا اللي ممكن التحري عنها الاوستيو ارثرايتس اللي ممكن يكون مؤثر على الجوينتس، ومنها التي ام جي. حنلاحظ معاهم انه رح يكون في عندي تحدد بحركة الفم، ممكن يكون في ألم أثناء حركة الفك، فهون نحن ممكن نحتاج نستخدم طوابع خاصة، ممكن حتى نحتاج عدة مرات الحقيقة لحتى نقدر ناخذ علاقة مركزية ناجحة. وعلى الأغلب مع هؤلاء المرضى رح نحتاج بعض التعديلات على الأوكلوجن after insertion of the denture. أيضا مهم التحري عن الأدوية اللي بتناولها المريض مثل خافضات الضغط، مثل مضادات الاكتئاب، مضادات الذهان، كلها هي ممكن تسبب جفاف للفم كآثار جانبية بشكل أساسي، ونحن بنعرف أنه اللعاب أساسي لثبات الكومبليت دينشرز، فبنتوقع مشاكل في الثبات مع هؤلاء المرضى. أيضا عرضة للتقرحات بشكل أكبر. هنلاحظ أنه المرضى اللي بيتناولوا الديازيبام أو الفاليوم عادة بيكون عندهم نوع من التوتر العصبي اللي ممكن يسبب الحقيقة مشكلة حقيقية أثناء إجراءات عمل الجهاز الكامل، وحتى بعد انتهاء منه بعملية التكيف معه. لهيك مع هاي النوعين من المرضى محبذ دائما التواصل مع الطبيب المختص للتحري عن مدى سوء الحالة وإمكانية الذهاب بعيدا في عملية صناعة الكومبليت دينشرز. أيضا مهم نتعرف على المرضى اللي تعرضوا لجرعات شعاعية وبالتالي ممكن يعانوا من آثار جانبية لهي المعالجة مثل جفاف الفم. عادة محبذ يعني إنه نحن نعالجهم بعد سنة تقريبا من التعرض الشعاعي أو انتهاء المعالجة الشعاعية لمنع حصول أوستيو راديو نيكروسيس، وحتى بعد سنة
لو لاحظنا أنه لسه الميوكوزا irritated وريد المظهر العام، لا الميوكوزا ما بيوحي بالتعافي، فكمان بهيك حالة يعتبر complete denture contraindication. بعد انتهائنا من الانيشال انترفيو والميديكال هيستوري ننتقل للخطوة الثالثة، والخطوة الثالثة هي تتضمن أخذ التاريخ السني للمريض، وأيضا تاريخه مع الأجهزة الكاملة في حال كان هو يعني من مرتدي الأجهزة الكاملة لفترة طويلة. فرح نبحث عن أول شيء أسباب قلعه للأسنان وتحوله لحالة الفول إيدنتلس أو الدرد الكامل. هل كان السبب نخور؟ هل أمراض حول السنية؟ هو حادث أمراض حول السنية؟ هاي الأسئلة بتخلينا نتوقع تعاون المريض، نتوقع أو نعرف مدى الحقيقة اهتمامه أيضا بصحة فمه وحاجته للمعالجة بالأجهزة الكاملة. مهم أيضا نفترض نستنى شهر تقريبا بعد آخر سن يقلع لنتيح شفاء كامل قبل ما ناخد البرايمري امبريشن. مهم أيضا نسجل في هذه الخطوة الشيف كومبلين للمريض. هل هو يطلب المعالجة بالكومبليت دينشرز بغرض الفانكشن ولا بغرض الاستيتيك، بغرض السبيتش؟ كل واحدة من هدول بتخلينا نتوقع من خلال أيضا التقييم الكامل وموجودات سريرية لدى المريض، الكلينيكال اكزامينيشن انترا اورال اكسترا اورال، تخلينا نشوف إذا إحنا قادرين نحقق ما يريده المريض. لأنه في بعض الأحيان بيكون عندنا موجودات سريرية بتحد كتير من إمكانيتنا إنه نحن نعطيه مثلا المتطلبات الجمالية اللي بده إياها، في حال كان المتطلب الجمالي هو المطلب الرئيسي. بينطبق الأمر نفس الشيء بالنسبة لو نحن كان المريض طلب معالجة بالنسبة للفانكشن وكان عنده مثلا مال اوكلوجن او السبيتش وكان عنده مشكله في الفيرتيكال دايمنشن. فيعني هي امور لازم نحن نكون واضحين من البدايه، نعرفها ونوضحها مع المريض ونشوف شو نقدر نعمل لنوصل للتوقعات اللي بيحتاجها المريض. مهم ايضا في اثناء اخذ التاريخ السني المريض نعرف عدد الاجهزه الكامله اللي عملها المريض والسبب اللي دعاه لانه هو يطلب واحد جديد. في بعض الاحيان المرضى اللي بيكون عندهم عدد كبير من الاجهزه القديمه وبيغيروا باستمرار، هذا بيعطينا انطباع انه البيشنت المشكله هي في البيشنت وليس في الدينشر. ضروري نفحص طبعا الدينشرز اللي معه ونشوف هل الشكوى تبعه منطقيه ولا مو منطقيه، وبالتالي الحقيقه عمل جهاز جديد هو راح يكون مشكله جديده مع المريض، مجرد مشكله جديده ولن ينجح الامر. مهم ايضا اثناء عمليه تفحص الاجهزه القديمه نشوف الماده اللي صنعت منها سواء البيز او التيث اكريليك ولا ميتال او بورسلين، لأنه هذا يخلينا كمان نفهم رضا أو عدم رضا المريض على جميع المستويات، سواء الثبات أو الاستقرار أو الجمالية أو الكلام وما إلى هنالك. أيضا في حال حصل كسر أو مثلا كانت الشكوى الرئيسية هي كسر متكرر للأجهزة، مهم نعرف مرات الكسر والإصلاح ومرات التبطين. كل هذا بيعطينا فكرة الحقيقة عن الحالة اللي أمامنا ومدى تعقيدها. بتوقف نحن اليوم إن شاء الله هون. بتشكر كتير استماعكم. بنتابع المحاضرة القادمة إن شاء الله عملية الفحص داخل الفم كخطوة أولى من خطوات صناعة الجهاز الكامل أو الكومبليت دينشرز. أتمنى كانت المحاضرة مفيدة. مجددا أدعوكم لدعمي من خلال اللايك، خلال المشاركة والتعليق. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.